جيران، واحد عنده سارة وواحد عنده محمد، أطفال، كل ما يسهروا سوا يمزحوا دائما سارة لمحمد، أو كل ما يمزحوا سوا سارة تاج الدين. تمضي الأيام والشهور والسنين وسارة تكبر ومحمد يكبر، إلى أن خطبوا سارة لمحمد، صار الموضوع جد. في يوم من الأيام صارت كونة بين أبو سارة وبين أبو محمد، ومحمد وسارة مخطوبين. محمد راح على أبو سارة قال له يا عمي من الطفولة سارة إلي واني سارة، بعدك عد كلامك ولا غيرت؟ قال له ما خرج لأن أنا وأبوك ما أنت حاجة. قال له واحنا شنو ذنبنا؟ قال ما أعرف. أبو سارة جكارة بابو محمد زوج سارة لواحد ثاني. بيوم الزفة سارة لابسة هالذهب وهالبدلة العرس والمكياج، والزفة ماشية، محمد قاعد بالحارة ما بيعرف. تجي ختيارة وتقول له يا ضيعت هواك سم اشرب وموت، يا ضيعت هواك سم اشرب وموت، شلك بعد بالروح لو زفته تفوت. وينهض محمد وركض ويوقف الزفة ويشوف سارة قاعدة بالسيارة. قال لها حرموني من شوفتك، ايوه حرموني من شوفتك يلي تحبيني، يا صورتك نص القلب بعدوك عن عيني. كل العواذل يا حسين ابو جمعه، كل العواذل حجت بعدوك بالقوه، يما ما عندهم رحم ما عندهم مروه. سهران ليالي سهران ليالي وين والسله بالغنوه، غنوة حزن مو فرح يا سارة تدريني. اوف اوف ما انتهينا ما انتهينا، اجل الدار وانت ما انتهينا، تعالوا شوف حالي. ما انتهينا نهتنا الناس نهتنا الناس عنك، ما انتهينا يا انوار، ما انتهينا وسبب فرقاك حملني اذي.